يبا هاي كسرة تصعد من المنطقة الشرقية تجتاح كافة انحاء الدول العربية والغربية وتستقر في ديار الزور الأبية، تقتل التناحات والقحاب والفروخ والخرفان والطيازة والسوالف بالحباية. ولك طبم عليكم الابطال يعني الملوك، سيف العرب الملقب الخالد دير ذيب الشرقية، سرسري العشيرة شريب البيرة. اي نعم، سرسري العشيرة شريب البيرة. يا بعد دقات عيري، وهذا المايك مرفوع عالطيز ابن الطيز مجد المشهدانية الملقب مايك الهواشم النسخة المستعارة. تعال ولك انت الطيز، ها اللي مسمي روحك امجد المشهداني يعني مايك الهواشم. اولك لا تناي كان وامك بالقلمون ابن ام العيورة الاني شمك ولعن ابوك لا ابو حتى زي الوان. ابن ام العيورة الاني شمك بين الزيتون. ابن ام العيورة الاني شمك اني وملعون. ابن ام العيورة الاني شمك ولعن ابوك لابو القرون، لاني شمك ولعن ابوك لا ابو حتى المجرون. ها اسمعوا ولك الليلة صاعد عليكم يتهيكل ذيب الشرقية ابو عمر ابن ام العيورة عيار على طيز امك شامره شمر. ابن ام العيورة نيك امك بنص الليل يعني جو القمر. ابن ام العيورة لا اغتصب خواتك اني وابن عم الاسمر. ابن ام العيورة لا انيك امك واترس بطيز الكمر. ابن ام العيورة لا انيك امك والعن ابوك لا ابو حتى الاحمر. ها ابن بالوت العير هاي على قد اختك، يلا طير.